ايه اللي موجود؟ الريفاينري اللي هي مصفة الذهب. يعني ايه مصفى بقى؟ مصفى يلا على فكرة انا بالنسبه لي مصفى مش بتاع الذهب، بتاع بقدونس نعناع مع الشاي حاجات كده. على فكرة هي قريبة قوي من المصفى دي، بس مع اختلاف بس ان دي بتصفي ذهب ودي التانية يعني نعناع. بالظبط كده. أنا عليا محسن، المدير التنفيذي لمصفة سويس جولد لإنتاج السبائك والعملات الذهبية. أنا علي الإدريسي، الخبير الاقتصادي وأستاذ الاقتصاد وعضو الجمعية المصرية للاقتصاد والتشريع. يوم جديد وحلقة جديدة مع البودكاسترز، واحنا طبعا عارفين ان احنا دايما بنهتم بيكم وبمشاكلكم وبكل الحاجات اللي بتقلقكم. فالنهاردة هنتكلم عن السوق الذهب مع الدكتور علي الإدريسي الخبير الاقتصادي. نتكلم بقى عن الاقتصاد النهاردة، وعشان الناس متلخبطة في الشوارع المصرية وعايزين نركز يعني هنتكلم عن اللي انت عايزه في الاقتصاد، بس عايزين نركز اكتر في حتة الذهب، لان احنا بعد ما نخلص معاك في عليا محسن من سويس جولد هتيجي تكلمنا عن سوق الذهب بقى على الارض عامل ازاي. فعايزين اللي هو ايه، نفرش الفرشه الاول. انت بس في الاول لازم نبقى متفقين ان مش الشارع المصري بس المتلخبط، على فكره العالم كله دلوقتي دنيا متلخبطه، ومش هقول من دلوقتي تحديدا، بقالنا مثلا من 4 سنين الدنيا كلها ملخبطه، من اول الكوفيد كده لما الدنيا كانت مقفوله، وبعد كده دخلنا بقى شويه في محل التعافي، فاحنا لسه بنتعافى واحنا واخدين الحرب الروسيه الاوكرانيه اللي ما زالت مستمره، ويمكن احنا بس في الميدل ايست شويه مركزين طبعا مع صراع غزه، لكن هو طبعا ما زالت مستمره لسه تداعياتها موجوده. فانت عندك في الاقتصاد العالمي ككل واللي مصر جزء منه صدمات وازمات متتاليه، فانت مش عارف تفوق. انت حتى مش سيبك حتى من فرد عادي، انا بكلمك حتى على المستثمرين وكبار المستثمرين، الناس اللي هي معاه يبقى برضه شايف المشهد، مش هقول لك هو خايف ولا شجاع ولا قوي ولا ضعيف، سيبنا من التعريفات والحاجات البطوليه دي، لكن حقيقه الامر ان انت لما تيجي تتكلم مع اي حد دلوقتي يقول لك انا مش عارف بكره في ايه، الدنيا مش واضحه، انا خايف. يعني احنا مثلا مع بدايه مثلا حرب غزه، الناس كانت بتحط لها تصور ان هو ممكن يبقى اسبوع اسبوعين شهر، وبعد كده طلعت السيناريوهات. يمكن يعني انا كنت من اوائل الناس اللي اتكلمت وقلت لهم على فكره الحرب دي ممكن تستمر لسنوات، مش مع دوت. انا طبعا يعني اتمنى ان يعني تنتهي سريعا وربنا ينصر اخواتنا في فلسطين، لكن انا بتكلم على تحليل لمتغيرات كتيره جدا، ويمكن حتى كانت بلومبرج كانت حاطت سيناريو للموضوع ده اقتصاديا حتى بعيدا عن الشق السياسي والعسكري، ان مع دخول دول بشكل داعم وشكل مستتر ان ده هيفاقم بشكل واضح جدا من الازمه، هيطول من المده، دول الصراع بتزيد، هيبقى في اعباء اكتر على الاقتصاد العالمي بقى، من حيث بقى مستويات اسعار البترول بتزيد، اسعار الذهب بتزيد وخلافه. البودكاست ده برعاية طلبات. اطلب كل اللي محتاجه من السوبر ماركت، الصيدليات والمطاعم. استخدم كود البودكاسترز وليك توصيل مجاني على 3 اوردرات. فانا لما بتكلم على الشكل العالمي هو اساسا في مشاكل كبيرة جدا. طيب نيجي بقى عند مصر المشكلة الأساسية في الاقتصاد المصري إن هو لما تيجي تبص له كده هو حتى خد فترة كبيرة من 2011 كده هو انت هتلاقي ان احنا ما فيش 2-3 احنا الوضع فيه مستيبل، لا انت هتلاقي كل سنة 2 انت عندك مشكلة يا اما من الداخل يا اما من الخارج. يعني مثلا 2011 2013 ده عدم استقرار سياسي وامني، ده داخليا، بس عالميا كان الوضع الى حد ما مستقر. نيجي بعد كده مثلا بعد ما عملنا اصلاح اقتصادي والوضع ابتدى يتحسن في 18 و19 نسبيا، ابتديت انت تاخد كوفيد فابتديت ترجع شويه، بعد كده طب هنبتدي نتعافى والامور تتحسن، الحرب الروسيه الاوكرانيه. هل الاقتصاد قادر يتعامل مع الصدمات دي كلها بالشكل السريع والوتيره السريعه؟ طب لما نيجي نبص على اقتصادات كبرى زي الولايات المتحدة الأمريكية اللي ابتدت كل فترة ترفع أسعار الفايدة، وكل شوية الفيدرالي بيرفع أسعار الفايدة، وده وضع ما كانش موجود من 40 سنة. هو الأسد عك مرعب بالظبط، يعني التضخم بيعدي 8.6%،
وضع حتى الامريكان مش يعني عمره ما عدى عليهم حاجه زي كده. الاتحاد الاوروبي ودول الاتحاد، ودي دول صناعيه، هي الدول الاكبر والاقتصادات الاكبر على مستوى العالم، محدش يقدر يشكك في هذا الامر. فلما الدول ديت يبتدي يحصل عندهم معدلات التضخم الكبيره، يبتدوا يغيروا من مفاهيمهم حتى الاستهلاكيه، ويبتدوا يغيروا من مفاهيمهم المرتبطه بيه ازاي ان انا اعالج التضخم، فانا ارفع اسعار الفايده مهما كانت التكلفه. هتيجي تقول لي طب الاستثمار والمستثمر، يقول لك لا انا اهم حاجه عندي ان انا حابب معدل التضخم. طيب انا دلوقتي لو مستثمر، اي مستثمر من دوله اكس، مش هقول اسامي دول، وشايف ان امريكا بترفع اسعار الفايده 1% ودوله تانية بترفع اسعار الفايده 1%، هروح لانهي اقتصاد؟ لوجيكا هروح لامريكا طبعا. فبالتالي انت كمان كاقتصاد امريكي لما بترفع اسعار الفايده، انت بتضغط على الاقتصادات الناشئه بقى، والدول اللي هي في الشرق الاوسط والدول الناميه وخلافه، ان هي كمان لازم ترفع اسعار الفايده عشان تقدر تجاري اللي عندك، وهيبقى لازم ترفعها مثلا 3 أضعاف مثلا اللي هو بيعمل. اكيد، لان المستثمر اللي هيجي لك دوت هو بيضحي بجزء من استثمار في اقتصاد آمن، اقتصاد الأقوى زي الولايات المتحدة الأمريكية، أو حتى لما بنتكلم على دول الاتحاد الأوروبي، فهو عشان يجي لك لازم تديله أنت عائد أكبر بكتير من أن هو هياخده في أمريكا والاتحاد الأوروبي. ده جزء. الجزء الثاني راعي برضه أن الاقتصاد المصري زي ما احنا قلنا مشاكل وتحديات كبيرة، وغير كمان حتى 2011 أنت من قبليها مش يعني مش سويسرا، لا انت عندك مشاكل كبيرة جدا بقى في مستويات الفقر حوالي 29%، عندك مشاكل في عشوائيات، عندك مشاكل في بنية تحتية، عندك مشاكل في السياسات. فانت برضو الوضع عندك مش ملائكي، انت عندك برضو تحديات كبيرة جدا، وكمان بتستقبل تحديات جديدة في وضع صعب. تيجي في الفترة ديت. طيب بس معلش قبل ما انا فاكر في قبل وقت كوفيد او قبل كوفيد على طول الاقتصاد المصري كان طاير بالظبط، وكان اصلا كان من اسرع الاقتصادات اللي بتجري في بتكبر في العالم احنا عملنا برنامج اصلاح اقتصادي في 2016، بدأناه في 2016 مع صندوق النقد الدولي. عملنا برنامج، كانت الامور ماشيه الى حد ما كويسه. صح. برضه الناس هتقول يعني كان تكلفه، الدولار كان بكام؟ عملنا برنامج، الدولار كان ب 8 جنيه 88 قرش، عملنا تعويم ساعتها في 2011 2016 ابتدى السعر يعني يروح ل 17 و18 جنيه، وبعد كده الوضع كان في الاول برضه معدلات التضخم كانت وصلت حوالي 35% 36%، مش قليله. لكن كان عندك من الحوافز ان الاقتصاد العالمي نسبيا مستقر شويه، الوضع كان الى حد ما في المنطقه، فانت عرفت كمان ان انت تصلح حاجات كتيره في الاقتصاد وتتحرك على مشروعات قوميه بقى وبنيه تحتيه، وتبتدي ان انت تبني بقى وتتحرك على ملفات كتيره جدا وتاسس. المفروض ان احنا البرنامج يخلص 2019، تبتدي مرحله الجني الثمار، الحصاد، دخلنا في الكورة. اوكي فهمت. لان هو البرنامج اساسا مدته 3 سنين، فانت 2020 دي انت المفروض احنا كلنا حتى كنا بنتكلم في الاعلام خلاص احنا هنبتدي. طيب انا استفدت ايه في الكوفيد؟ ان راعي ان انت خلاص اقتصاد مقفول تماما، وضع كله في العالم كله مقفول، مفيش حد عاوز يستثمر، الناس كلها ابتدت من الفترة دي بالذات تروح للذهب، وابتدى بقى هو حديث الشارع العالمي، مش هقول حتى الشارع المصري. بالظبط، دخلني في الذهب بقى بالظبط، عشان انا الاقتصاد ده انا عايزين نعمل له حلقه اصلا. ايوه طبعا، اقتصاد اكيد الاقتصاد حلقه كامله. بس احنا خلينا لو احنا بنبدا من الذهب، فانا بحط الحته بتاعت يعني من وقت الكوفيد كده، ازاي ان كل المستثمرين هو معاه فلوس مش هيعمل بيها استثمار، لانه مش عارف الكوفيد هيخلص امتى والوضع هيبقى ماشي ازاي، حاله ضبابيه يعني وعدم يقين. فانا ابتدي شويه اروح للذهب. الكوفيد لما كمان خلاص ابتدت تتعافى وخلاص الموضوع ابتدى يروح نسبيا، خلى العالم كله ابتدى يزيد الطلب على السلع والخدمات عموما. انت خلاص بقى كنت قاعد في بيتك، مش هتشتري عربيه، مش هتشتري مش عارف ايه خلاص، فكلنا ابتدينا ننزل بنزود من الطلب، فزياده الطلب مع معروض قليل ابتدى التضخم يتحرك. لما التضخم الارتفاع في مستوى العام الاسعار كلها ابتدت تزيد. طب الاسعار بتزيد والتضخم، انت بتبتدي اول حاجه تبص عليها ان طب ما القوه الشرائيه للعمله دي ابتدت تقل، هروح لايه؟ ملذات الامنه او الذهب على وجه التحديد. بتيجي طبعا ملذات تانية زي العقارات، لكن دايما الذهب الناس يعني ايه اسهل،
مش حكايه كمان اسهل. أأمن. بص هقول لك على حاجه، في ثقافه جزء كبير او عدد كبير من المصريين لما تيجي تقول له يقول لك حاجه لازم اشوفها كده، حاجه ما المسها. طب يا سيدي، طب ما البورصه دلوقتي ممكن تشتري اسهم، وهي البورصه كانت مثلا الوقت معين تشتري ودلوقتي هتتعافى ذهب انا شايفه، او عقارات، الحاجات اللي انا يعني ماسكها في ايدي كده وبتاعتي وانا شايفها وكده، جزء من الثقافه، وده مش غلط يعني، برضه يظل هو. وكمان على فكره الذهب كمان، عشان بس ما نقعدش دول الافراد بس، هتلاقي حتى البنوك المركزيه على مستوى العالم وبالاخص في الصين ابتدت ان هي برضه تبص على الموضوع ده. بمعنى ايه؟ طب احنا عاملين الاحتياطي النقدي بتاعنا جزء منه دولار، طب ما الدولار دلوقتي كمان في تضخم، يعني قوته الشرائيه ابتدت تقل، طب في مشاكل، طب ما تخليها من الذهب. فابتدت حتى كمان البنوك المركزيه ابتدت ان هي كمان تروح تشتري ذهب وتحاول تزود الاحتياطيات بتاعتها ذهب. واحنا على فكره في 2020 برضه ابتدينا شويه نتحرك على موضوع الذهب دوت، ونزود من حجم الاحتياطي بتاعنا من الذهب. القصه بقى، انت لما تيجي تبص على الاقتصاد المصري وتبص بقى مع التطور اللي بيحصل دوت، وجات كمان الازمه الروسيه الاوكرانيه، ابتدى كمان يبقى ليها اثار تضخميه علينا كبيره جدا. وجزء يمكن حتى الناس كانت بتقول ان هو التضخم المستورد، يعني انا اساسا بشتري السلعه من بره غاليه، فبالتالي بتنعكس على السوق المحلي. ده نقطه. النقطه الثانيه ان سعر صرف الجنيه ابتدى ان هو يتراجع، قيمته تقل قدام الدولار. يعني مثلا الدولار اللي كان بنتكلم في 15 جنيه ونص فضل فتره كبيره، سنه ونص تقريبا على كده متثبت، ابتدينا نشوفه طب 21 22 25 27. فده كان معناه ايه؟ معناه ان الجنيه ابتدت قيمته تقل، سعر صرفه يقل. فده برضه زود الاسعار، لان انت كاقتصاد مش بتقدر تنتج كل السلع والخدمات بتاعتك. انت بتعتمد على انت بتستورد قمح، طب هنعمل فيه ايه؟ ده قال لي مش حل ده. بترول، انت بتستورد بترول، هتعمل فيه وهكذا. يعني المفروض السكر ده ليه قصه كده، احنا المفروض الى حد ما مستوى انتاجنا فيه يتخطى ال 92% 95%، لكن برضه راعي ان كان في جزء احتكار وفي مشاكل في السوق اثرت شويه الفتره اللي فاتت. لكن يعني الى حد ما المشكله ابتدت تتحل دلوقتي. ضحيت اي نعم بجزء من الاحتياطي بتاعك في السكر لشهرين جايين، بس الى حد ما قدرت تعالج جزء كبير من الازمه. لكن نرجع للنقطه الاساسيه، انت شايف ان الاسعار بتزيد، التضخم بيزيد، شايف سعر الصرف ابتدى يقل، مع توقعات ان هو هيستمر في الانخفاض لو اخذنا الفتره اللي جايه قرارات مرتبطه بتعويم او تحرير سعر الصرف نتيجه الاتفاقات اللي ماشيه مع الصندوق. فده هيحصل عنه موجه تضخميه. طب انا حافظ على فلوس ازاي في ظل الدوشه دي كلها؟ طب ما انا عاوز، انا في النهايه معايا مثلا 50,000 جنيه، معايا 100,000 جنيه، وشايف ان قيمتهم بتقل. النهارده 100,000 جنيه دول كانوا يجيبوا 10 حاجات، شايفهم يجيبوا 5 حاجات، شوفوا 3 حاجات، وهو نفس 100,000 جنيه. ففي النهايه انت عاوز تحافظ على القوه الشرائيه ليهم، عاوز تحافظ عليهم، تدخرهم، قيمتهم ما تقلش، فبتشتري بيهم الحاجه دي بتبقى متاثره برضو، فبتعلى مع النزول. بتخش في الذهب، بتخش في العقارات. كان لفتره كبيره العربيات جداً. الناس دخلت في العربيات جامد. العربيات. بس انا عاوز اقول لك بقى وارجعك عن ال3 حاجات دول، كان جزء من ثقافه المصريين لسنوات طويله جدا، يمكن في الشهادات. بالظبط طبعا 20-25 سنه تقريبا شهادات. المصريين كانوا اول حاجه يبصوا عليها هي شهاده الاستثمار طبعا. دي. ايوه، بس شهاده الاستثمار دي في مصر كانت بيجوا يعني الاجانب بيجي يعملها هنا، لان احنا اللي كان عندنا الانترست، الفوائد عاليه. انت عندك فوائد عاليه وكان عندك التضخم منخفض، ففي النهايه انت كسبان. بالظبط. هي المشكله جايه من هنا. بالظبط. بمعنى ايه؟ انا دلوقتي عندي التضخم 40% وعندي الشهاده ديت هتجيب لي عائد 20%، يبقى انا خسرت في فلوسي ديت 20%. لكن هو كانت امتى بقى مجديه والاجانب لما كان معدل التضخم عندي 4% 5% والبنك بيديني 19 بيديني 16 بيديني 17، فانا كسبان الفرق دوت. معدل التضخم ده المتوسط بتاعه قد ايه؟ عشان احنا دلوقتي ساعات حاجه و30 وحاجه و40 وبعدين 4. بالظبط. احنا عندنا معدل التضخم يا اما شهري يا اما معدل التضخم السنوي. احنا دلوقتي بنتكلم على مستوى ال4 اشهر 5 اشهر اللي فاتوا في مستويات ال 36%، ده اللي هو العالي. بس قصدي امتى يبقى فيه تضخم على طول بيحصل تضخم؟ اوكي. امتى يبقى الرقم اللي هو مقبول اقتصاديا؟ مش هيركز فيه. لا، مقبول اقتصاديا. احنا بنتكلم في مستويات ال 4%. 4% 3% ده يعني
نتمنى طبعا. احنا كنا في المستويات دي على فكره برضه، يعني احنا حتى في 2020 مع الكوفيد والكلام ده كنا في المستويات دي، فهي مش بعيده المدى يعني، لكن نتمنى ان احنا نوصل لها قريب. عندي سؤال ساذج جدا. لا مفيش. هو اشمعنى الذهب؟ يعني ليه مش معدن ليه دايما الذهب هو الدول بتجري وراه وبيعملوا في المخزون والناس بتبقى عايزه تشتريه؟ ليه مش الماظ؟ ليه مش روبي؟ ليه؟ بص دايما الذهب ليه يعني قصص كبيره جدا من قديم الازل. دايما هو القصه مرتبطه بثقه الناس في التعامل بمعدن معين ومدى وجوده ومدى نضجته. الذهب على وجه التحديد علشان في النظام النقدي العالمي ابتدى ان هو اخد فترة ان هو يعتمد عليه على ان هو جزء من الاحتياطي وجزء من لغاية لما طبعا وصلنا للسبعينات وابتدت تتلغي بقى قاعدة الذهب ديت، وابتدينا نخش بقى في الدولار وهيمنة الدولار على فهو عشان كده اخد الفاليو بتاعته الكبيرة جدا وثقة كافة دول العالم في الموضوع دوت. ليه مش حاجة تانية؟ لان خلاص العالم لو يعني بسطنا الامور اختار ان هو دوت من زمان بالظبط هو دوت اللي هيتم الاعتماد عليه. وهل ده معناه ان الذهب مفيش حاجة بتتحكم فيه هو الاساس، ولا تغيير اسعار الذهب في يومنا ده النهاردة متأثر بايه؟ يعني ايه اللي لما بيحصل الذهب بيلعب؟ احنا بنتكلم محليا ولا بنتكلم على بنتكلم في الاثنين؟ لان انا طيب. كمان السؤال اللي بعده هيبقى هل ممكن اسعار الذهب في مصر تختلف عن بره؟ يعني اكيد تنزل وبره ما تبقاش متأثرة أكيد. واحنا شفنا وهل ده متأثر بالعملات وهو ده سببه؟ طيب بص هو طبعا الذهب يعني زيه زي حاجات كتيرة جدا ليها سعر عالمي. بورصة عالمية بتبتدي ان هو السعر ده يزيد السعر ده يقل، ده بورصة عالمية طلب وعرض. الاتجاهات العالمية كلها زي ما احنا كنا بنقول في بداية كلامنا، الناس كلها شايفة التضخم سواء في مصر ولا بره مصر، فبالتالي جزء من مدخراته او استثماراته بيحافظ على فلوسه ان هو بيروح الذهب. وده سبب من اسبابه ان انا ساعات بستورد المواد الخام من بره فبيتاثر بالسعر الخارجي. ما انت كده انت بتصعب بالدولار السود، فانت لا عشان هم بيشتروا الذهب بيشتروه بالدولار فهم بيضطروا يتسعروا بالظبط. وانت انت بتدبر الدولار منين؟ هي دي القصه. يعني انت حتى بعيد عن ده جواد معظم كتير من السلع تلاقي عند التاجر دوت غير التاجر ده يقول لك ايه، لا اصل جشع بعيد عن جشع التجار اللي اكيد جزء كبير منه، لكن راعي ان التاجر دوت اشترى دولار ب50 وواحد تاني اشترى دولار ب60 وواحد اشترى دولار ب40 فعمليه. لكن انت لما بنرجع كلنا للبنك ويبقى سعر صرف موحد وخلاص خلاص انت عارف بقى الوضع ساعتها يبقى مستقر وتعرف حتى تحارب التضخم. عشان كده حتى الناس اللي بتدافع شويه عن قرار محتاجين التعويم وخلافه، هو انا عندي الدولار يبقى في البنك ب 40 جنيه ولا يكونش في السوق السوداء ب 40 جنيه. انت يعني طبعا احنا يعني لازم يبقى الاساس عند تبقى لا. وراعي نقطه ان الدولارات كتيره جدا تعاملاتها بقت خارج السوق السوداء. انت تحويلات المصريين من الخارج انت خسرت السنه اللي فاتت اكتر من 10 مليار دولار، كانت 32 مليار دولار بقت 22 مليار دولار. عندك نص العام المالي الست اشهر اللي فاتوا اكتر من حوالي 4.5 مليار دولار برضه. كل ده ليه؟ لان حضرتك لو انت في دوله عربيه ودوله اجنبيه وجاي تحول دولار وشايف البنك هيحولك ب 31 جنيه والسوق الموازيه ب 50 جنيه، لا وضع مش صحي. هيخلي معظم الدولارات تبتدي هيأثر عليك في جانب الاستثمارات. يعني مستثمر مثلا في احدى الدول العربيه يعني بيتكلم معاه بيقول لي يا دكتور انا دلوقتي لو جيت عندكم وضخيت مليون دولار دلوقتي يعني انت هتحسبوا لي على سعر البنك 31 مليون جنيه. عملت مشروع اخر السنه المشروع دوت كسب على سبيل المثال بقى 50 مليون، جيت احولهم تاني ما هو مليون دولار او 50 مليون هيبقى بس ده اصلا فدي واضحين الكلام ده اصلا ممنوع. اكيد كلها يعني وده جزء برضه يعني كويس ان انت اكدت على الحكايه دي. من اصعب الحاجات اللي احنا بنمر بيها ان اصبح حديث الاعلام كله عن السوق الموازيه وما يحدث فيها وتطور سعر الدولار سواء بتسوقها وانت مش قاصد. لا كانها بالظبط ليجل حاجه طبيعيه. ما انا بقول لك بقيت بتسوقها خلاص بقى في ابلكيشنز اصلا دلوقتي الناس بتخش تشوف السعر كام دلوقتي وبتاع ده كلام. عشان كده انا مبسوط ان انت اكدت على الحكايه دي. احنا بنتكلم على سوق موازي، احنا بنتكلم على جريمه بتحصل في حق الاقتصاد وفي حق الدوله.
فكره ان احنا كلنا عمالين نتكلم على تداول السعر، لا ده على فكره يلا انبسطوا، ده الدولار نزل 20 جنيه في السوق الموازي، على فكره انبسطوا ده ابتدى يطلع. طب نقفل بقى البنوك كلها ونقعد كلنا في الشارع نبتدي نشوف الدولار. الوضع لازم الدوله كلها والبنك المركزي طبعا هو بيحاولوا الفتره ديت، وشفنا ناس كتير ابتدى يتقبض عليها، وفي يعني لا وكمان الحاجات محاولة. الجديده اللي اتعملت مع صندوق النقد الدولي دي المحاولات دي نتمنى ان هي تنجح خلاص. يعني ابتدينا نشوف لغه تفاهم كبيره جدا ما بين الصندوق وما بين الحكومه. لا دي عايزه عاوزه موضوع كبير عايزه سيزون عشان الكلام جميل جدا جدا جدا. نرجع للذهب. اوكي. ايه هل تعرف ايه حصه مصر من مجموع الذهب العالمي نسبه وتناسب مع بقيه الدول؟ لا بص يعني مش النسبه بالظبط، بس عندنا مناجم عندنا مناجم، بس في نفس الوقت برضه انت كان عندك مشكله في قانون الثروه المعدنيه شويه، علشان المستثمرين الاجانب يستثمروا في الذهب، وكان احد رجال الاعمال يعني كان حط تصريحات ان لازم الدوله تحط تسهيلات اكتر عشان الشركات الاجنبيه، لان هو برضه المناجم والتنقيب والجزء دوت راح ان هو مخاطرته لا تقل مخاطره مثلا زي البترول وخلافه. فعشان كده دايما الشركات بتحاول ان هي ايه، ما ممكن انا المنجم دوت واقعد استكشف وخلافه، ممكن الاقي ممكن ما الاقيش، يعني برضه في ريسك. فعشان كده دايما بتبقى حصه الشركه الاجنبي دي مش قليله، فكان لازم يبقى في تسهيلات اكتر. عملوا تسهيلات شويه على القانون الفتره اللي فاتت، الى حد ما الامور ابتدت يعني عندها منجم السجاير، عندها مناجم كتير ابتدينا نتحرك فيها. لكن الناس دهوت مش بيبقى تارجتهم او بيهمهم او الجزئيه ديت. هو انت لما تيجي تبص مثلا على المصريين السنه اللي فاتت مثلا اشتروا اكتر من حوالي 46.5 طن من الذهب. النصيحه اوكي، النصيحه اللي هي من راي الخبير الاقتصادي، لو انت عندك فلوس زياده او الفلوس اللي انت كنت بتحوشها زمان وتركنها في البنك تحت البلاطه دلوقتي لو اشتريت بيها ذهب وقادر تستنى عليه هتكسب. هقولها اجل البعيد. هقولها بطريقه تانية لو تسمح لي. يا ريت. حضرتك الدكتور انا ضيف انا حلواني لا هنعرف ليه. احنا المهم عندنا دايما بقول التنوع. يعني هي الفكره كلها انا معايا مبلغ معين زي مثلا 100,000، حاول تنوع شويه ما بين ذهب، لو مبلغ اكبر شويه وفي امكانيه ان احنا يبقى في عقارات في الموضوع تمام، مبلغ قليل خاص بقى ذهب بس، لو المبلغ كبر يبقى ذهب وعقارات، جزء يبقى شهادات استثمار، جزء يبقى اسهم. طب حتى شهادات استثمار انت بتقول لي لسه تضخم اعلى من راعي ان شهاده استثمار دي في شهادات بتبقى 3 سنين. وانت في كتير من الاسر المصريه اصحاب معاشات او موظفين او بيبقى محتاج يعني الدخل الشهري، التعبير مصروف، عايز دخل يعني شهري. يبقى حاجه كده جاياله عائد مع الدخل يقدر ان هو يواجه الارتفاعات اللي بتحصل في الاسعار. دهب لما تشتريه هيتركن ولا اي حاجه خالص، هو ما بيشتغلش يعني هو قاعد بالظبط. فانت لما تيجي تعمل التنوع دوت هيبقى انت بتقلل مخاطرتك، وفي نفس الوقت انت استفدت ان انت يبقى عندك. ولو حد طبعا عنده جزء من الدخل بتاعه بالدولار او حاجه، فبيقدر ان هو برضه يعتبره جزء من المزايات. مش بقول لحد انزل اشتري دولار، لان احنا شفنا الفتره اللي فاتت مثلا الناس كانت شايه بمستويات 70 وفي الاخر نزل ل 50 واقل من كده فخسر. المشكله الاكبر كمان الناس نزلت تبيع دولار من السوق السوداء وطلع مزور، فدي كارثه اكبر كمان. فانت بقى سمعت القصه دي. فالسوق السوداء انت بتضيع نفسك بالظبط، مالكش حقوق اصلا بالظبط، انت بتضيع نفسك. وطلع كمان في القصه بتاعت الدولار المجمد. الدولار المجمد مين ده؟ دولار مجمد مشاكل في فريزر ايه بقى الدولار المجمد ده؟ مشكله كده كانت حصلت في كتير من الدول، وبالاخص يعني الدول العربيه كان بيحصل عمليه نهب البنوك الفيدرالي بيطلع الارقام الخاصه بالدولارات ديت. المفروض البنوك المركزيه هي اللي بترجعها تاني لامريكا وتاخد دولارات بدل. طول ما هي بتتعامل في السوق السوداء هي دولارات مش مزوره، هي سليمه، لكن في النهايه طول ما هو معاه الدولارات ديت ما يقدرش يروح بيها البنك، لان البنك اول لما هيشوف الدولارات دي هيقول له انت جبتها منين، ملهاش مصدر. بس فهيبقى لا عشان عارف انت هتسرح. لا عشان لا اسمع يا عم اديني فرصتي. دلوقتي انت بتقول ان الدولارات في الاول خالص البنوك المركزيه
وهم بيعملوا يعني كل دولار بيبقى كانه رقمه ده متدون. بالظبط. طب زي طب الجنيه. الحاجات اللي هي المتدونه اللي انت اللي هي بتقول دلوقتي بس هي دولارات صحيحه، هي ده معناها ان هي كانت متدونه. طب اشمعنى دي اللي اشمعنى دي اللي ما حدش فاهم لها مصدر؟ ما هي دي علشان هي في عمليات النهب. مش عاوز احكي عن دول معينه يعني، لكن حصل في بعض الدول عمليه نهب لبعض البنوك، وبالتالي بقت الدولارات دي مش موجوده. فالبنوك بتدي للفيدرالي ان انت قصدك بنهب دي اذن سرقه رسميه؟ سرقه حصلت، فبالتالي خلاص بيبلغوا ان الدولارات دي ما بقتش موجوده في حيازه البنوك، فبالتالي بقت مجمده. ماشي. طبعا بما ان حلقتنا النهارده عن الذهب وكريم بيسخن اصلا ما حدش بيعرف يوقفه، افهم انا فضول. ماشي، هنعمل حلقه كامله نقعد بقى نسال ونفهم، لكن احنا عمالين نخرج بره الذهب بنخيش في الدولار ونرجع. عندي اسئله كتير بس هات عليا. احنا غالبا هنستضيفك تاني ان شاء الله. شرفنا نقعد على ايه، على رواقه كده ونمسك الاقتصاد من غير كاميرا بقى عشان نقعد بقى من 101 نلبس الشورت ان شاء الله. نجيب شويه سبايك كده على شويه دولارات على شويه حاجات نقعد ندردش مع بعض ان شاء الله. ده كان زي ما نقول ايه تيزر سريع للناس ان احنا غالبا هنعمل حلقه اقتصاديه فذه ان شاء الله. وانت نورتنا بجد دكتور يعني يا مساعد استاذ يا استاذ مساعد. لا استاذ مساعد بيصعب. مش معقول احنا ملناش في ما فيش خالص. لا ملناش في وزاره. يلا دخلوا السبايك نورتنا. بنور حضرتك. رجعنا لكم بس نفس الحلقة الحقيقة بعد ما خلصنا مع المخبر الاقتصادي علي الإدريسي وحكى لنا عن مصر والنسب والعالم والكوكب وكده. قررنا ان احنا ناخد التلسكوب ونخش جوه سوق الذهب. تمام، مع المدير التنفيذي عليا محسن. ازيك، عامله ايه؟ ازيك يا باسل، عامل ايه؟ طبعا قبل ما نبتدي، عليا زي كل البراندز التانية طبعا هم دايما بيخشوا عليها بهدايا. فالحقيقة عندنا لنا سبايك. دي سبايك؟ دي سبايك وكوينز وفيهم بقى سبايك صغيره كده. انا هاخد اي حاجه، انا ما عنديش مشكله. انت سبيكه؟ انا ما عنديش مشكله. وانا ايه ده؟ سوري معلش. ايه ده؟ عجباني دي. لحظه والله في لخبطه بس في انت سبيكه شفت وانا سبيكه. ده سمك. انت كوين انا هشرح لكم. وانا كوين. دول بكام دول؟ لا دول بكتير قوي يعني. لا ما تحكيش عليا، دي بكتير. ايه دي؟ لا دي انا هشرح لك. يعني احنا عاملين كده different budgets عشان الذهب بقى غالي، فالناس بتحب تنفست في الذهب. فاحنا عاملين سبيكة ربع جرام. ربع جرام يعني كان في جرام ودي معروفة للناس، واحنا بقى عملنا بقى ربع جرام ونص جرام. تعمل لها كام دي ربع جرام دي؟ والله ربع جرام دي السنة اللي فاتت كانت بتعمل حوالي، كنا بنبيعها بحوالي 300 جنيه. دلوقتي ربع جرام دي ممكن تكون وصلت دلوقتي 1000 جنيه وشوية يعني. طيب بص، مش هنخش في ده دلوقتي. هات انا وافقت. انا وافقت. انت عامله ايه؟ والله ملخبطه قوي عليا، بس فخدينا واحده واحده. لا ملخبطه من حيث ايه؟ من حيث الشعب مش عارف يعمل ايه. فاهمه حاجه؟ يعني زمان كانت الجنيه الذهب ده بنجيبه في اسبوع، صح؟ تجيبيه يعني بارك بيه، صح؟ بدل ورد بدل حاجه، كان عادي في متناول. صح. ولا وعلى حسب المعزه كمان يعني مثلا اخويا 2 جنيه 3 جنيه. انا فاكر ماما مره ادتني جنيه ده قمت عامله كده ولاعب وبتاع. الناس لو كانت تعرف، ما ينفعش. بالظبط. الناس لو كانت تعرف الموضوع ده بالظبط. ايه اللي بيحصل؟ طيب اللي بيحصل ان الذهب من زمان جدا ومن قديم العصور، وبالذات هنا في مصر والوطن العربي كله، الذهب معروف ان هو ملاذ آمن. يعني ايه ملاذ آمن؟ ملاذ آمن ده يعني هو اصل احنا عامة كمصريين او الوطن العربي كله بيحب يكون عندهم اصول، ندخر في اصول عشان نورثها، يبقى فيها جزء كبير من الغنى او اخد حقي ناشف يعني، وبنحب نشوفها كده واضحة. فمن اهم الاصول اللي موجودة عندنا بتبقى العقار والذهب. مظبوط. الذهب فيه مميزات كتير.
المميزات اللي فيها الذهب بتبقى ان الذهب فيه اسعار مختلفه. يعني انت زي ما بتقول كده الجنيه في النص جنيه، في different budgets عن الاراضي والاصول والعقارات يعني بتحتاج budgets كبيره. الذهب مش بيحتاج كده، وده كان من التاريخ قبل ما يظهر الكونسبت بتاع السبائك المغلفه والكوينز المغلفه المضمونه المدموغه بالكلام ده كله، اوزانها واضحه ومثبته من الدمغه المصريه. كان الستات متعوده تشتري الغوايش والرجاله كانت بيقولها بجعه من التنانير. بالظبط. والله امي كتر خيرها كانت تعمل كده، كل ما تقفش اي حاجه تقوم طالعه تجري راح تجيب غويشه، حتى لو وابويا يقعد يقول لها ايه اللي انت بتعملي ده. والله والله الست كانت ليها بقى نظره، ابوك فين ليها دلوقتي؟ نظره. مزنوق يا حاجه اديني غوشتين بس افك بيهم الزنقه دي. فالستات طول عمرها دي في الكالتشر موجود من الجدات وبتتوارثها فكره الغوايش. طبعا مع التطور اكتر اللي بيحب يلبس بيجيب مشغولات وكوليهات وحلقان، بس معروف دايما واحنا عامه في الصعيد وفي الثقافات بتاعه الفلاحين والكوره وكده، يعني الشبكه لازم تبقى ذهب، الشبكه تجلها ذهب بالظبط كده. يعني وعلى فكره في الوطن العربي في مناطق كتير معروفه هي فعلا العروسه بتتوزن ذهب. خليج وحتت كتير والعراق فالوطن العربي كله معروف ان هي الشبكه دي حاجه مهمه ولازم تبقى ذهب، حتى مع اختلاف الطبقات ان هي حتى لو هنجيب مثلا دايموندز او كده، بس لا الذهب ده مهم. فبالتالي كذا الثقافه دي موجوده ان احنا نجيب ذهب والستات بتحوش في ذهب، ونجيب حد يتولد نجيب له جنيه، حد مثلا بيتجوز بنجيب له جنيه، حد ينجح نجيب له جنيه. فمع حد يجيب بودكاست يجيب جنيه بالظبط كده، او سبايك او اي حاجه بالظبط كده يعني. فاحنا فبالتالي مع كمان الظروف الاقتصاديه اللي حصلت اخر سنتين وطبعا والظروف كمان الجيوسياسيه، حروب في مناطق كتير، تضخم في العالم كله، فالناس بتدور على حاجه تحاول تحفظ بيها قيمه العمله. فبالتالي مع التطورات والاحداث اللي هي التضخم وطبعا الاحداث الحروب والتوتر اللي موجود في العالم كله، ابتدت الناس بتدور على حاجات تحط فيها تستثمر فيها او تحفظ قيمة العملة من التضخم. في حالة تطور عامة، يعني في التوتر عامة في العالم. من يعني في خلال الكام سنة اللي فاتوا دول الأحداث دي كلها والتضخم، فالناس ابتدت تدور أكتر تركز في فكرة الاستثمار. يعني احنا قلنا إن احنا يعني قبل كده الناس دايما عندها فكرة الذهب والستات بتحوش ذهب وينفع في وقت زنقة، وحتى في يعني مقولة شعبية إن الذهب زينة وخزينة عند الستات، إن هي بتلبسه تتزين فيه وفي نفس الوقت بتخزنه إنها وقت الزنقة تقدر تبيعه في أي وقت. حلوة زينة وخزينة دي. لا في الجون خطيرة، معناها في كلمتين جابوا المغزى كله. ما هي المقولة الشعبية دي اللي معروفة في الوطن العربي كله، وهي بتبين قد ايه أهمية ثقافة الذهب وأهمية فكرة ان احنا نخزن ذهب. يعني احنا بنخزن او ندخر، دي بتبين قوي وموجودة في الثقافات الشعبية زي ما شرحت في الشبكات وفكرة المباركات والكلام ده كله في الوطن العربي. ابتدت الناس زي ما شرحت ان هي مع فكره التضخم وبندور على وسائل الاستثمار، فابتدت الناس اكتر تركز مع الذهب. يعني تسال بقى ايه قصه الذهب ده، وايه قصه السبائك، وايه قصه الكوينز، والسبائك احسن ولا الكوينز، والعيارات، لان الذهب عباره عن عيارات اعلاهم اللي هي بتبقى السبائك اللي هي العيار 24. فابتدى بقى يبقى فيه سؤال وفكرة طب بنعمل ايه، نجيب ايه. احنا لما فكرنا، احنا الريفاينري بتاعتنا موجودة هنا، يعني هي طبعا ايه اللي موجود؟ الريفاينري اللي هي مصفى الذهب. يعني ايه مصفى بقى؟ مصفى يلا على فكرة انا بالنسبة لي مصفى مش بتاع الذهب، بتاعت بقدونس، نعناع مع الشاي، حاجات كده. على فكرة هي قريبة قوي من المصفى دي، بس مع اختلاف بس ان دي بتصفي ذهب ودي التانية يعني نعناع.
بالظبط كده. فالفكره كلها ان الذهب لما بيطلع هو مصنع قدانت، بس الاسم المتخصص بتاعه مصفى. الذهب لما بيخرج من المناجم كرو ماتيريال او كماتيريال يعني كمواد خام خارجه من المنجم، بيطلع بعيارات مختلفه. فلازم يخش في بروسس كده زي اي حاجه ناتشورال من الارض، الاحجار الكريمه يعني الحاجات اللي بتطلع من الارض كلها لازم بتخش في بروسس تصنيع. ففي مجال الذهب بيبقى اسمها التصفيه. فلما بيخرج من المنجم بيخرج بعيارات مختلفه ومخلوط بشوائب ومعادن تانية، فلازم يعدي بمرحله تصنيع معينه صفى منه كل حاجه تانية بالظبط عشان تقدر يعني. لو في حاله السبائك بيبقى عيار 24. عيار 24 ده اللي هو البيور كارت جولد، اللي هو اللي ليه برضو اسم تاني اللي هم 4 تسعات 999.9. انا اصلا مش فاهم الفرق بين 24 و21 و18 بقى. طيب يعني ممكن اشرحه لكم كده بطريقه سريعه. الفكره في ال 24 وال 21. 24 ده هو اعلى عيار، اوكي، اعلى عيار وهو اقل مصنعيه يعني اعلى عيار. طيب اعلى عيار الذهب بيبقى عيارات مختلفه. يعني ايه عيارات مختلفه؟ الذهب بيبقى فيه معادن تانية، يعني بيبقى فيه نسبه من الفضه ونسبه من النحاس. فكل ما ومعادن تانية طبعا، بس دول المعروفين يعني اكتر. فطبعا كل ما المعدن ده بيقل كل ما درجه عيار الذهب بتعلى اكتر. فعشان كده العيار ال 24 ده اللي هو اسمه بيور جولد. وده 24 دي نسبه يعني 24 يعني 24 كارت عيار 24. كلمه اشمعنى 24؟ يعني 24 دي نسبه الذهب اللي في هي نسبه وبتترجم يعني. هشرحها لك بالظبط ايه. احنا الذهب متقسم عندنا لعيارات. عيار 21 اللي هو بيبقى حاجه اسمها 875. هي حاجه متخصصه قوي عشان يعني هل بيبقى عشان تعمل حسبه. 21 ده معناه ان هو فيه شوائب مش شوائب، او يعني حاجات معادن تانية اكتر ولا اقل؟ في نسبه فضه، في نسبه فضه اكتر. ال 24 24K هو الاعلى. طب ازاي بيبقى فيه مصنعيه اقل؟ هقول لك بقى، ما انا هشرح. لا انا قلت المصنعيه بتتصفى اكتر بقى وكده. لا الفكره كلها لا انت مش بتفتي بس يعني يعني هو على طول بيفتي عامه. بس انا بفتي عشان تقولي لي لا وتديني بقى. ما انا هقول لك اهو. المصنعيه دي يعني ليبر. الليبر ده موجود في اي حاجه انت اللي هو المعامله ومصاريف وحاجات كتير قوي. يعني هو حتى الذهب لما بيطلع من المنجم ما هو عليه مصاريف. ما هو انت في اللودرات والحاجات اللي بتطلع والعماله دي اي حاجه لازم بتتكلف يعني عشان توصل لك بتتكلف طبعا. عشان كده حتى بيحصل موضوع الجدال، هو معقوله السبائك ده ذهب خام مصنعيه تقل عليه؟ هي مش مصنعيه زي ما الناس متعوده على فكره المشغولات شغل وكده. هي مصاريف. اوكي. فمصاريف ال 24 هي اقل حاجه، لان انت ما بتعملش حاجه غير ان انت بتصفيه وبيتعمل بلوكات. طبعا. يعني عياره ال 24 اللي اعلى حاجه بلوكات دي اللي هي سبائك. فما فيش اي حاجه فيها ارتستيك او مجهود كبير. يعني مجهود طبقا للصناعه، مش ما فيش مجهود، بس هو مجهود طبقا للصناعه دي ان هو مصنعيته اقل حاجه. طب يبقى اغلى ولا ارخص؟ ارخص طبعا. كل ما الليبر مصاريف تبقى اقل يبقى ارخص. عشان كده الاستثمار في السبائك هو من احسن حاجه لو انت بتستثمر. يعني فكره ان انت بتستثمر لا دهب حقيقي مش شوكولاته. ده كده حركه الاولمبيين انا بشوفها اصلا. ده بيعمل لا في سبائك بيعملوها شوكولاته وبتاع. لا بتقلقش. بشوف الحوار ده احساسه ايه يعني. المفروض احس بايه لما اعمل كده؟ انك كسبت البطوله. لا تحس بانبساط. لا والله العظيم والله بجد بيعملوا كده في الأولمبيكس بجد انا مش بهزر. اللي بيسمعنا في الاوديو انا ماسك سبيكه ب 24 مليون جنيه بعملها في اسناني كده واشوف ايه الاحساس ايه بقى. يعني في ناس بتعرف ازاي حقيقيه ولا لا؟ لا دي ما تجيش كده. لا يعني بتتعرف بكذا حاجه يعني بالوزن طب دي انا خلاص حطيتها في بقي فانا هاخدها بقى عشان اعرف ترجع له.
معايا انا ممكن نلمع وكده. تصفيه دي بتقول لك هي ده هي مع امها هم بيصفوا. لا ومسكت في اغلى واحده يعني. فبتقولي وبتبقى في نفس الوقت ان هي ارخص واحده لان انت بتعملها بلوكس وما بتعرفش ال 24 ما بينفعش تعمل غير بلوكس، لان انت وجود المعادن التانية في الذهب بقدر ان انا اشكله. تمام. فعشان كده المشغولات هي الاشهر بالنسبه لها 18 و14 و12. فبيبقى ليها علاقه بنسبه المعادن التانية اللي مش مصر باين بتستعمل حاجه انضف من بره، انت 18 وبره كل حاجه 21 بقى حاجه كده. مش هي ما فيش حاجه اسمها انضف واوحش، هي الفكره كلها ان هي ليها علاقه بثقافه الشعب. بره مثلا الاشهر في يوروب وامريكا في الجولري وحتى برضو في ايجيا بيبقى الاشهر هم ال 14 وال 12 عشان هم همبل متواضعين والله العظيم. يعني انت لو عايز تتجوز واحده بره مفيش بقى جو هات لي شبكه وملالي وصدري كله ذهب ده الرنج لوحده بقد كده بره يا باشا. انت انا هاخد الربع تعمل واحد الربع جرام ده، تاخد نحاس تلبسها نحاس اكرمشولها في الاخر والله العظيم وهتبقى بص طايره. سيبك احنا هنا 21 24 ده شويه عملوا لنا 36 يعني. لا بس انا عايزه اقول لك احنا الشبكه هنا عندنا بتجيب انفستمنت. انت بره ما انت بتقول ما بتطلبش، احنا هنا الشبكه جايه بوزن عشان لما اتزنق انفستمنت لمين؟ اخد الذهب. انفستمنت للعريس. لمين؟ للعريس. اللي هو العريس بيشمها يعني. لا ليه مش لما تتزنق يعني كنت ممكن تلعبيها إيه؟ اقرب يعني ممكن تقولي مثلا انفستمنت للبيت، لكن للعريس دي بلغتي. ليه ما لما تتزنق ايه اللي بيحصل؟ لما تتزنق لا في ناس بتطلع الذهب. لما بتزنق بتخلع. لا لما بتتزنق هتسرقها من وراها لا يعني بعيدا نخش لا الموضوع ده هيخش في عقد بقى. معلش ما انت في سوق الذهب صح؟ فبيجي لك اكيد كابلز كتير. بيجي لي يعني هو بيجي لك بيخش هو ومراته بيقول لك انا عايز من عيار 18. هي بتقول لا يا حبيبي 24 والا ما في صح. لا ما 24 مش تلبسها. ده اللي احنا عايزين نعمله بقى، ان احنا نحاول الناس تبتدي تجيب الشبكات 24 سبايك بقى يعني عشان خدي السبيكه دي، خدي السبيكه دي في دماغك. لا على فكره باي ذا واي في ناس يعني يعني حصلت مره يعني ان المهر بيبقى جنيهات ذهب. ماشي بس انا قصدي كم مره اتنين دخلوا راجل وست وبعدها بشهرين 3 ولا سنتين 3 دخلت الستة لوحدها تبيع. دي مشاكل عائليه بس اللي بلاش ندخل فيها. يبقى ما تقوليليش بقى ما تقوليليش دي مشاكل عائليه. بس ال 24 انا بشوف ساعات عقاد وحاجات كده بيقول لك ده 24 ايراد. طيب دي براندز قليله قوي قوي وفيري فاين اللي هي بتعمل لك حاجه ارتستيك. وحتى لما تشوف العقد اللي معمول 24 ده يعني هتحس ان هو لو مسكته هيتقطم فيه. بتحسيه رو شويه يعني صعب جدا واللون اصلا يعني بيبقوا اقرب للارت. ولكن الدارج في المشغولات هو ال 18. وطبعا يعني لو هنتكلم على البلد اللي هي بتعمل احلى جولري في العالم من الديزاينز للجولري الذهب، يعني فكره المصوات ده هند ليها ستايل معين ارت، بس ملكه الديزاين في الذهب ال 18K. طب مصر ليها برضو سكه كده بتاعتها. لا يا جماعه عايز الحق ارد قبل، عايز الحق اجيبها قبل ما تقولها. بس عماله بتشوقني حسيت. بيرو لا هي زيمبابوي. ايطاليا هي. وحتى مشهور في السوق في الاسواق كلها الذهب الايطالي. انا الذهب الايطالي هو الليبر بتاعته عاليه. ايه ده مش فاكر البق ده ذهب ايطالي. لا الذهب اصلا معظم الحاجات اللي انت لا مؤاخذه معاك فلوس الذهب عماني زيمبابوي. ليه ما خلاص ما احنا عملنا بادجتس بقى في ربع جرام. في ربع جرام ونص جرام ده اللي هو نص وهي ده التمن زي التمن اللانشون ده اصلا ده ايه ده شريحه طب معلش ده كارت الجولد. يعني ده بقى حاجه يا جماعه. والله انا عايزه اقول لك على حاجه بقى. انت لو تلاقي في جنريشنز كده انا بجد والله بتعلم منهم. جنريشنز صغيره كده
في الجامعه، وفي كمان اهالي بقى بتعلم عيالها. احنا متعودين ان احنا ثقافه الحصاله، ان هو نحط حوشوا العيديه واخدينها. لقيت عشان نجيب لعبه، بلاقي فاميليز كده تجيب ولادهم مثلا 8 سنين، والله في ناس جايبه اصغر، لا انت هتجيب جزء لعبه والجزء التاني هتجيب بيه زي دفتر سبيكر. التوفير واحنا صغيرين بالظبط كده. بس انا عندي حاجه وغالبا ممكن تزعلي مني، قولي. بس انا انا الجمهور قول. لازم تتقبلي مني اي حاجه. طبعا. دلوقتي امي على طول بتقعد تقول اشتري ذهب اشتري ذهب اشتري ذهب، وانا بقول لها لا مش عايز اشتري ذهب، مش عايز، مش لعبتي، مش عارف ايه، مفيش لعبه مفيش حاجه كذا كذا كذا. المهم بنوصل لفين في الاخر؟ انا عندي مشكله ان انا اشتري ذهب احطه فين. اوكي. يعني بحس ان هو ممكن يتسرق لو اشتريت ارض او بيت، يعني فاهمه ما فاهمه عايز اقول ايه؟ فاهمه قوي، بس يعني دي مثلا هتلاقيها بالافات مؤلفه صح. حلو جدا. انا دي لو بطلع التليفون وقعت من جيبي هموت جنبها. صح، وفاليد بوينت جدا. بس خليني بس اشرح لك برضو الفكره الانفستمنت، هجيبها لك من الاول شويه. احنا عندنا نوعين من الناس لما تيجي تقول لهم اشتري ذهب او حوش ذهب او كده. في نوع قال لي اللي انت قلته ده، طب وانا هشيله فين وانا هعمل ايه؟ أيوة، والكلام ده مش عارفه تنامي بقى وخايفه يعني طبعا شعور فاليد وكده. بس هو الفكره كلها ان في حاجه اسمها خزنه في البيت بتبقى موجوده، ما احنا ما بنسيبش الحاجه مرميه كده. وفي دلوقتي خزن يعني حاجه متطوره جدا، ويعني موجوده ومتوفره وسهله. هل ينفع احطها في البنك؟ تقدر جزء برضو منه ان انت تقدر تشتري خزنه في البنك تحطها، وفي جزء تاني ان احنا اوريدي بقى في شركات دلوقتي يعني مع بارتنرشيب مع ايجي كاش احنا بنقدر نخزن لك كشركه. يعني لو انت قلقان ما هو ما احنا بنطور دايما وبنجد حلول ان احنا تقدر يعني زي ما قلت كده تساعد كل الفئات. يعني اللي عنده فكره زي طب انا خايف، في ناس فعلا بتبقى خايفه. انا مش بهزر، انا بجد كذا مره امي تعرض عليا واقول لها لا لانه مش عارف احطه. عندي خزنه على فكره. اوكي. بس يعني لو في حرامي داخل هياخد الخزنه يخلعها وياخدها كلها ويمشي وياخدني انا شخصيا هو ماشي. والله هات خزنه كويسه، في خزن حلوه. ما هو هدفع بقى في الذهب ولا في الخزنه؟ بصي انت دلوقتي قلتي حلول لذيذه. احنا عندنا ممكن بنك طبعا نشتري فيه خزنه او بتأجر خزن، ودي حاجه بيبقى غالي ولا بيبقى لا الفيس بتاعته ولا ان انت تخزن مع الشركه مثلا عن طريق ايجي كاش زي ما قلت دي حاجه بفلوس كتيره، ولا ان انت تأجر خزنه في بنك دي بفلوس كتيره. بالعكس ده بس يعني بس هي الفكره بس ان البنوك بيبقى عليها زحمه في موضوع الخزن ده عشان تأجر خزنه. يعني ممكن اروح ما الاقيش، ممكن ما تلاقيش، بس ممكن تلاقي فرع تاني يعني بس ليها حلول. طبعا الحل الاول انه لو انت خايف ان لو اشتريت ذهب يتسرق منك لاي سبب، لان خلي بالك في ناس مثلا هتشتري دول، مش قصدي حاجه يعني، بس مش عايشين لوحدهم في البيت. اوكي. او هو جاي في جامعه، جاي من حته، فعنده طلاب مثلا قاعدين معاه في البيت. طبعا لا فكره السكيورتي وان هو يبقى مطمن مهمه. عندنا حلول، عندنا شركه طبعا اللي هي ايه، شركه ده بتبقى ثرو سويس جولد. ايجي كاش دي شركه معتمده من البنك المركزي. انا عندي ذهب وعايز، بتبقى عن طريق الشركه. يعني لو انت شاري من سويس جولد بتبقى بتقول لهم انا عايزه اخزن الذهب ده في ايجي كاش، وبتقدر ودن يعني من 24 ل 48 hours تكون حاجتك واخدها من يوم ليومين. لما تطلبيها، لما تطلبي انك تاخديها من الشركه وبتبقى واخد ورق. هم بيخزنوها فعلا ولا بيشتغلوا بيها لا طبعا بتتخزن زي خزن البنوك المركزيه. لا زي البنك، ومتأمنه بشكل كبير جدا ايوه قصدي مش زي الفلوس اللي بتتحط في البنك، لان الفلوس اللي بتتحط في البنك بيشغلها وبيطلع منها انترست وهكذا. لا دي لا ما بتشتغلش، لان انت لو عايزها يعني في خلال 24 hours لا بتبقى من 24 ل 48 زي ما قلت في خلال يومين بس. حليتوا هذه المشكله؟ ما لا احنا حليناها. ما هي دي بتيجي بقى من الديماندز. يعني انت بيجي عندك كل شويه بيخش عليك فئه زي ما انا شرحت لك كده موضوع الربع جرام. انا بلاقي تينيجرز مثلا بدل ما تحوش الفلوس كل ما يبقى معاها فلوس ربع جرام. انا وصلت لحد راحت جت في الاخر لقيت معاها كميه 4 جرام ونص جرام وكده، وبقول لها طب انت بتبيعي ليه؟ عشان عايزه اجيب لابتوب. انا بتعلم من الناس. يعني انت يعني انت بتقدم سيرفيس، بس في نفس الوقت برضو فكر الناس
بيجي يعلمك. يعني في ناس كتير قوي بتعلمني زي ما بقولك موضوع الربع جرام والنص جرام ده. بلاقي بنات مثلا فكرة الجهاز انها بتجهز نفسها او كده، بتيجي بتشتري ربع جرام ربع جنيه. مثلا مولود جديد، لا نحوش له. طب احنا اتكلمنا بقى عن التخزين بتاع الذهب وازاي احطه فين وكده، بس انا عايز اعرف بقى الاول، هو انا عارف طبعا الطريقه التقليديه بتاعت ان واحد ممكن يروح يشتري ذهب، يروح المحل عادي خالص جواهرجي بتاع كلام من ده ويشتري ذهب. ينفع حد يشتري ذهب اونلاين؟ طبعا ممكن تقدر تشتري دهب اونلاين و through الويب سايت، او ان انت ممكن تعمل ordering through التليفون من الشركة. وخليني اشرح لك عامة الاكسبيرينس بتاعت سويس جولد او فكرة مصفة سويس جولد والفكرة جت منين والكلام ده كله. احنا عبارة عن مصفى او مصنع متخصصين في تصفية الذهب. لما البورد فكرت ان في بروجكت مصفى هتتفتح هنا في مصر، فدوروا في العالم كله مين هم احسن ناس متخصصين في الكلام ده. فبالتالي كانت سويسرا هي اكتر بلد مشهورة بجودة العيارات بتاعتها. طبعا ده نتيجة من هي البلد دي بتماستر تصفية الذهب. فاحنا خدنا فرانشايز لمصفى سويسرية، فتحناها هنا في مصر، واحنا بقالنا حوالي 4 سنين. احنا اول ما جينا هنا في مصر او اول ما فتحنا، احنا المصفى الوحيدة اللي خدت حق انتفاع تصفية الذهب في المناجم المصرية. وده كان حاجة بالنسبة لنا احنا فخورين بيها جدا، لان ما كانش في مصفى في مصر. الوحيد ولا احنا الوحيدين. اول ما نزلنا مصر خدناها بمناقصة، احنا اللي بنصفي لشركة شلاتين اللي هي معاها معظم المناجم المصرية. ده عشان خاطر جودة العيارات وكلام، والمصفى بتاعتنا موجودة هنا في مصر بإيد مصرية وإشراف الخبراء السويسريين، لأن هي اتس فرانشايز. وانتوا لسه الوحيدين ولا ابتدى يبقى في ناس تانية؟ احنا سوفر احنا الوحيدين، في ناس تانية بس احنا معظم المناجم احنا. اوكي. وبالتالي اتجهنا بعد كده ان احنا بقى في طلب على فكرة السبائك. الناس عايزة تنفست في الذهب، واحنا مينلي الكلاينتس بتوعنا اصلا رجالة، فهم اللي عايزين ينفست في الذهب بس مش هيشتروا مشغولات طبعا. فاشترينا ففكرنا من هنا بقى ان احنا بقينا نعمل فكرة البرودكتس او السبائك اللي هي موجودة في نفس المصفى دي، بس بنعمل اللي هي اسمها لصغار المستثمرين. صغار المستثمرين ده يعني كيلو ده ممكن يبقى لصغار المستثمرين عادي. ففكرنا ان احنا عملنا different products اللي هي ببادجتس مختلفة او ميزانيات مختلفة، من اول ربع جرام، عشان فكرة الناس تتدخر في الذهب. فانت عندك من ربع جرام لحد الكيلو. فده مينلي بالظبط اللي احنا بنعمله. وبالتالي واحنا فكرنا ان انت زي ما قلت لك ان انت تقدر تشتري اونلاين. عندنا فكرة ان احنا عندنا محلات سبيشال، انت بتخش في الفرع، احنا ما بنبقاش غير سبائك وكوينز، ولا انت محتاج تدور على وزن مش لاقيه، ولا محتاج تعمل مثلا طلب لاوردر. انت بتخش شوبينج اكسبيرينس كامله، سوبر ماركت بتاع السبائك والعملات، وبنغطي different areas. فشوبينج اكسبيرينس كامله للسبائك، من سيلز بيشرح لك تعمل ايه، تشتري امتى، ما تشتريش امتى، ايه احسن لك، البادجت اللي معاك تستثمر بيها ازاي. انا عشان كده كنت هسأل، لان انتوا لو هي السبايك معظمها، فهي مش محتاج اللي هو انزل وانقي وبتاع، فعشان كده كنت بسأل اونلاين ينفع، لان انا لو كده اخش اشتري على طول وخلاص. مش مشغولات اصلا. مفيش حاجه يعني ليها ذوق، مفيش ذوق في الموضوع، هو سبيكه الموضوع. يعني فكرة الأونلاين دي أنت بتسيرف سيكتور معين، في سيكتورز تانية لا، هو عايز يجي يشوفها بعينه، يتفرج، يشوف الناس هتتعامل معاه ازاي، مش فاهم يعني ايه أصلا سبيكة، ويعني ايه أصلا استثمر في الذهب، حاجة جديدة عليه، هيبيع ويشتري، يعني ايه سبيكة مغلفة، عايز يشوف المكان. فدي شوبينج اكسبيرينس كاملة. السبيكة المغلفة دي انتوا بس اللي بتعملوها ولا؟ لا طبعا في شركات كتير طب بتعملها. عندي سؤال بقى، عندي سؤالين انجلي. انا اعرف ازاي؟ انا واحد عمري ما اشتريت ذهب، اوكي، وانا عمال ابص عليهم كلهم، كل واحدة عليها حاجة مختلفة عن التانية. يعني ده عليه دماغ واحد غالبا مشهور بس انا مش عارفه، كينج جورج، ودي مكتوب عليها سويس جولد. اوكي.
ودي صغيره جدا، مش عارف مكتوب عليه سويس جولد برضو. اعرف منين اذا ده حقيقي ولا لا؟ طيب خلينا نقول الموضوع حقيقي ومش حقيقي ده في الذهب في المطلق. احنا الذهب في السوق المصري او السوق المصري عامة سوق من الاسواق الكبيرة جدا، يعني مش سوق هين. فهو سوق كبير وليه سمعته وفيه استثمارات كبيرة جدا وفيه أسامي كبيرة، سواء كانت مصانع، مصافي، محلات، تجار. فمبدئيا في حتة ثقة كده مفيش حد فيها هيغامر باسمه أو بحاجة إن هو يبيع حاجة ممكن تبقى مغشوشة. فده كده مش في بتكلم عن الأول. محلات، انا بتكلم ان انا متخيل دلوقتي لو انا لسه جديد ممكن كريم يجي يقول لي بقول لك انا عندي سبيكه بتتباع ب 33 الف، بس انا عايز اخلص منها بسرعه ادي لك ب 30. اعرف ازاي ان السبيكه دي حقيقيه؟ طيب يعني قصدي زي الفضه مثلا بيبقى مختوم طيب 925 بيبقى مش عارف ايه. طيب احنا هتكلم عن سويس جولد. سويس جولد احنا السبيكه بتاعتنا مغلفه. طبعا هي انترناشونال. الذهب تقدر تبيعه في كل حته في العالم بس الاسم بيفرق. فهي سبيكه انترناشونال او العمله اللي هي مغلفه انترناشونال سهله ان انت تبيعها في اي مكان، يعني سهل التداول بتاعتها فهتبيعها اسرع، يعني to say it frankly. يعني بالنسبه هنا للنص تتاكد منين انها مظبوطه. اولا فكره ان انت بتتعامل مع شركات، في شركات معروفه انت بتشتري منها وليها سمعتها، دي حاجه. الحاجه التانية انت بتاخدها مدموغه عليها الوزن بتاعها، بتاخد الفاتوره من المكان، كل الحاجات دي يعني more than enough ان هي ان انت متاكد الكلام ده مظبوط 100%. اوكي، يعني من الاخر اللي انت بتقوليه انه محدش يشتري ذهب من حد غير لما يبقى فيه شركه او يشتري من حاجات معروفة ومعلومة. يعني احنا السوق هنا في مصر في شركات كتير محترمة ومعلومة. وفكرة الدمغة، انت عندك الدمغة موجودة على السبيكة او العملة او على المشغولات. ايه هي الدمغه؟ ايه الدولة دي بقى؟ عشان أنا مش طيب الدمغة دي اللي هي الختم بتاع الدولة اللي بيأكد لك ان العيار ده مظبوط. يعني السبيكة مثلا بيبقى عليها الختم بتاعها، السبيكة بتبقى عيار 24 عليها 4 ساعات، بيبقى عليها علامة الدمغ. اوكي، علامه صغيره كده بس هي طبعا مش بتتشاف بالعين المجرده، بس عليها ختم دي اللي جنب الاربع تسعات بالظبط، اللي جنب الاربع تسعات البوكس ده. ختم صغير زي حفر كده. في واحده قبل واحده، في واحده بقى هي بتبقى موجوده قبل وبعد، وممكن ساعات تبقى واحده بس، يعني بيبقى في ساعات ضغط في الدمغه فبتبقى واحده. هي انا كنت لسه هسألك السؤال ده. يعني الدمغه دي بتمشي ازاي؟ بتعمل ازاي؟ الدمغه دي بتبقى ختم يعني. لا بس قصدي ايه الطريق؟ يعني مثلا انتوا احنا المنجم دلوقتي طلع ذهب، اوكي، ايه اللي بيحصل بعد كده؟ الذهب ده بيروح للمصانع، تمام، المصانع بتصفيه، ماشي، وبعد كده بتحوله لبرودكتس، سواء بقى البرودكتس دي مشغولات لو هنا في مصر يعني مشغولات، او في الحاله بتاعتنا احنا سبايك وعملات. الدمغه اتعملت امتى بقى؟ الدمغه بقى لازم انت بعد ما بتخلص، ما هو انت عندك رخصه صناعه ورخصه انت اللي بتعملي فانت عندك انت لازم في المرحله بتاعتك انت بتاعتي ما ينفعش اصلا تتعرض. ما هو الدمغه دي هي الدوله، ان انت بتروح للدوله تقول لهم الذهب بتاعي اكشفوا لي عليه تمام وبتاع تمام ويدي لك الختم ده. هنا ده بالنسبه لمصر. في حاجات تانية زي الدمغه بس كل بلد وليها وانتي قلتي كمان ان الحاجات دي بتبقى انترناشونال جولد. السبيكه بتاعتنا انترناشونال. ما هو بتجيبوا من مصر؟ بنجيب من مصر ايه بالظبط؟ الذهب بنجيبه منين؟ الذهب بنجيبه دي تجاره خام كبيره، فمنين بالظبط ما حدش بيبقى عارف. لا، اللي انا فهمته ان في مناجم وبيطلعوا ذهب وانتوا اللي بتصفوا الذهب ده بالظبط كده. فبالتالي الذهب ده يعني من هنا الذهب ده من هنا، ده ذهب المناجم، لكن في تجاره خام كامله بتاعه الذهب. فانت ممكن تشتري مثلا من جمله مثلا بالظبط. يعني الرو ماتيريال بالظبط، الرو ماتيريال ده وده للعالم كله. يعني الرو ماتيريال ده ليه مصادر من حتت كتير. طب فانت ده انترناشونال بقى اللي هو عليه الكينج سويس جولد، اتس ان انترناشونال براند. الكوين بيبقى عليه مين بقى اللي عامل الوش اللي على الكوين ده؟ انتوا ده ولا بره؟ لا، ده كينج جورج هو الاشهر في العملات. يعني هي عملة انجليزي ومشهورة في العالم كله. والكوينز انت معاك مساحة شوية ان انت تغير من الاشكال بتاعتها. يعني ايوه قصدي انتوا اللي انتي سويس جولد
في مصر انتوا اللي بتعملوا الكينج جورج غالية؟ احنا اللي بنعمل كينج جورج، بس كينج جورج أوكي. كينج جورج اتس ان انترناشونال ستامب يعني مصروفي ما أنا فاهم، كتير. أنا فاهم. ما انا فاكر من ايام الجنيه الذهب زمان برضه بالظبط. كان هو اللي عليها برضه. بس في حاجات كتير يعني احنا عندنا اشكال تقدر تعمل اشكال كتير يعني احنا عندنا عملة الملك فاروق في كذا ممكن عملة. اطلب بقى انا ميكي ماوس مثلا؟ طب ممكن يعني بعد نفكر إذنك يعني. يعني نفكر في الموضوع ده. جوفي، عايز جوفي على الكوين بتاعنا حر بفلوسي. امال طب انت قلتي بقى لكم 4 سنين، بس اللي انا فاهمه ان في عالم الذهب وسوق الذهب في مصر ده بيبقى تقريبا نوع من انواع الوراثه، يعني مش اي حد كده سلام عليكم يا جماعه، ولا ممكن اي حد يخش يشتغل في الذهب؟ احنا كسويس جولد بقالنا 4 سنين، بس كفرانشايز مصفى دي بقالها حوالي 80-90 سنة. بس الفكرة كلها ان احنا لا احنا مش بقالنا 4 سنين. يعني عالم الذهب والمجوهرات شوية متخصص، بيبقى زي ما انت قلت كده وراثة، بتبقى فاميليز بالظبط، بتبقى فاميليز، وحتى لو الانفسترز فاميليز، فهي شوية مهنة روتد يعني. بس مش سهل ان حد يبقى عايز يشتغل في الذهب ويخش بينكو يعني. لا هو مش سهلة. هي الفكرة بس انها مهنة فيها تفاصيل كتير وديتيلز كتير ومجهود كتير، فبتحتاج ان انت عمر يعني. هي مش بحد مش كتالوج مثلا او مانوال معين حد يديهولك، فزي اي حاجة مثلا المانوال بتاعها كذا او 1 + 1 = 2 فهنوصل. لا، محتاجة مهنة بتحتاج ان انت تقعد تتفرج، يعني تقعد تتفرج وتسأل وتاخد experience فهي تشرب الصنعة بالظبط كده. يعني هي صنعة زي ما انت بس ده بتقول. حتى في التصنيع ولا انت قصدك؟ اصل انا بحس الاحساس ده قوي في حته الجوهرجيه، اللي هو بقى الناس اللي على الارض اللي هم بيبيعوا حاجات المشغولات وبتاع، دايما بتبقى عيله وقاعدين بيدوا الشغل لبعض. الكلام ده برضو في حته التصنيع في كل حاجة يعني. هو عامة هو كل سيكتور بتتعلم فيه حاجة. يعني الصناعة ده لوحده مدرسة كبيرة جدا، التجارة زي ما انت بتقول المحلات دي مدرسة كبيرة جدا، كل حاجة فيها مدرسة وبتحتاج تتفرج. يعني بتحتاج تتفرج على كل حاجة وبتحتاج تعرف كل حاجة. يعني بالنسبة للمهنة بتاعتنا even حتى كمان كموضوع ان انت كبنت، هو لا الموضوع مش سهل ان انت تشتغل في عالم ده الذهب. كان سؤالي اللي جاي بقى. يعني عايز اقول لك ان انا دايما انا ماما مصممة حلي، فانا عارفكم كلكم، اتربيت جنبكم في خان الخليلي بس هي اكتر فضة ونحاس وكده، لان الذهب زي ما انت قلتي المشغولات بتاعته بتبقى اسطمبات اكتر ما هي بقى فن وحاجات كده، ده غير انه غالي طبعا. فدايما بشوف ستات في عالم الفضة وفي عالم النحاس وفي الالماس، بس مفيش ستات كتير في عالم الذهب. لا ليه؟ ما قدامك اهو. ما انا قصدي ازاي عملتي كده يعني؟ بس هو فعلا مفيش ستات كتير ولا فيه؟ يعني عالم الذهب شوية يعني زي ما انت قلت كده هو بقى فيه يعني زمان. يعني انا بتكلم مثلا لو هتكلم على الفاميلي بتاعتنا ووالدي وكده، يعني احنا يعني بابايا بيشتغل دلوقتي في حوالي، انا الجيل التاني، احنا داخلين في 50 سنة مثلا او 40 سنة عشان ابقى اكون صح بالظبط او دقيقه بالظبط. لا يعني كان عالم الجولري ممكن شويه تبتدي بشويه ان انت تنزل مثلا المحل. انا مثلا احنا كان عندنا مصنع جولري بره الماس، فانا متعوده شويه على الصناعه او الجولري، فشويه اخف يعني الجولري والدايموندز وكده واحتكاك بالناس بيبقى سهل ان الستات شويه تشتغل فيه. او فكره الديزايننج. الذهب شويه العالم بتاعه عالم صعب، انت ستريست، سعر طالع نازل، بتتعامل مع كل فئات البشر. يعني الذهب انت بتتعامل مع كل الفئات، فانت محتاج تكون دايما مركز، محتاج تكون في ستريس. بلس ان المجال زي ما احنا قلنا هو مقفول. يعني هو المجال بتاع الصاغه او الشغل في الذهب والكلام ده كله هو مقفول على الرجاله، لان هي مهنه صعبه، مش مهنه سهله. بس انا يعني انا بالنسبه لي انا ام جريتفul ان انا يعني بابا اداني الفرصه دي، وهو اداني الفرصه بقى وقال لي ايه اتصرفي بقى يعني عيشي بقى. بس انا بالنسبه لي شايفه ان انا يعني لو يعني بحقق حاجه او كده،
ده جاي من فكره ان انت لازم تجرب. يعني فكره ان انت قاعد تخاف او تسمع حاجه من بره ان حد يقولك لا ما تعملش او مش هتعرف او لا، لازم برضو اللي هو ايه يعني شمر وانزل. يعني لازم في فكره كده طالما انت متربي في المهنه دي ان محدش يعطلك عن حاجه. وفكره بقى المرونه في التفكير، يعني اللي هو انا هعمل مره يا هتصيب يا هتخيب، طب صابت المره دي اوكي، طب ما هي ممكن نلاقي واي تاني، لان انا لو عملت نفس الطريقه اللي فاتت قبل كده طب ما نفعتش، اشوف طريقه تانية. فهي الفكره كلها ان انت حتى لو مجال صعب او كده ان انت لازم يبقى عندك المرونه وما تخافش انك تفشل. يعني فكره انك تخاف انك تفشل دي مش هتعمل حاجه. فشل في الذهب بفلوس كتير قوي يا استاذ. مش الفشل، لا مش الفشل في الذهب، هي الفكره كلها انك انت حد بيقول لك لا مش هتعمل، مش هتنفع، مش مهنه مش هينفع فيها ستات، لا جرب، لا لازم تجرب وتجرب بعد كده. يعني حتى لو انت شخص مش خايف من ريسك او حاجه هتتعلم يعني، بس جرب. انما فكره ان احنا قاعدين على الجنب، انا ده يعني انا ده اللي اتبعته. يعني انا شفت ان انا بالنسبه لي ان ما اجرب هخسر ايه، او فكره ان انا لا ما اخاف ما انا هفشل يعني. يعني مش عارف يعني ماشيين وهنشوف. اللهم لا حسن. هنشوف بقى هي دخلت ب10 سبايك، هنشوف بقى تمشي بكام واحد يعني، هنشوف بقى انت وذوقك. طب انا عندي بقى، لو انت بتقولي انك في سوق الذهب من زمان وتاني والعيله من زمان في الذهب، تعرفي لغه الصاغه؟ اعرف لغه الصاغه، بس هي اللغه دي برضو قديمه يعني شويه، يعني شويه بتقل يعني مع الاجيال الجديده، يعني ابتدت شويه تقل. تعرفي كم كلمه يعني فيهم؟ يعني اعرف كام كلمه كده، بس مش بنستخدمها. يعني عندنا كلمه مشهوره كده اسمها يافت دي يعني يعني كسبانه يعني. يافت؟ لا وكان اسمه ايه اللي كنت بتقولي لنا عليه بره الشخص ده؟ شخص دي مهن. لا المسواقي دي مهنه. مسواقي يعني ايه المسواقي؟ المسواقي هو تاجر الخام. تاجر الخام. احنا عندنا بروسيس، يعني احنا عندنا تاجر الخام. تاجر الخام ده اللي بيدي للمصانع وللمحلات، لان احنا كمهنه عامه احنا مهنه الرصيد بتاعنا جرامي. يعني لو حتى الناس تفهم الموضوع ده، لان انا مثلا لما ببيع لك جرام ذهب، اي حد بيشتغل في الذهب لما بيدي لك جرام ذهب هو المطالب منه ان هو يرجعه جرام ذهب تاني. فمهما كان معاك الورق زي ايام الهكسوس كده بالظبط، هتليك تفاحه لفه بالظبط نظام المقايضه. فهو لا، احنا النظام بتاعنا ان احنا الرصيد بتاعنا حتى لما بتيجي اي شركه او اي محل بيحسب الرصيد في الاخر بتاعه بالمكسب والخساره، بيحسبها بالجرامات. انا كسبان كم جرام او خسران كم جرام. اسهل بقى، ما عشان السعر عمال بقى بوم بوم بوم. ما هو مش فكره السعر طالع نازل، هي الحسبه بتاعت الشغلانه دي كلها بتبقى بالجرام. فما يفرقش معايا ان انا حد مثلا يجيب لي مثلا معاه اكس اماونت اوف ماني وما فيش قدامها خامه مثلا. فاحنا دي البروسيس بتاعتنا بيبقى الرصيد بتاعنا جرام. طيب قبل ما ننهي الحلقه، انا عايز اسال على الناس اللي على الارض، بما انك انت موجوده معاهم على الارض في سوق الذهب. ايه اكتر حاجات مثلا الناس بتسالك دلوقتي عليها، بين صحابك، بين الناس اللي بيخشوا المحلات اللي عندكم، بين الناس اللي شغاله معاكي بيجوا يقولوا لك مثلا ده في حد جه استفسر على كذا كذا؟ ايه اكتر حاجات الناس اللي بتتفرج علينا ممكن يبقوا عايزين يسمعوها ومش لاقيين لها دايما اجابه او حل؟ حاجات اللي هي الكومن. طيب ولا احنا غطيناها كلها؟ لا يعني غطيناها كلها، بس في شويه حاجات كده، شويه حاجات بسيطه. mainly يعني القاعده العريضه اللي الناس محتاجه تفهمها، وهي لان معظم الناس دلوقتي بتتكلم عن الذهب والاستثمار في الذهب، لان الذهب فعلا هو حقيقي ملاذ آمن، وهو فعلا حافظ لقيمه الفلوس واصل مهم جدا ده من التاريخ، زي ما احنا قلنا الكلام ده كله. بس الفكره كلها ان في ناس محتاجه تفهم حاجتين. الذهب long term investment. يعني ايه long term investment؟ يعني انا مثلا بشتري الذهب ده بشتريه لمدة، في حالة السبائك والجنيهات يعني بنتكلم من سنة ل3 سنين. المشغولات عشان مصنعياتها أعلى بنحتاج نقعدها فترة
طويلة. فلازم يكون حد فاهم ان دي فلوس زيادة عن حاجته، يعني ما مش بياكل بيها، مش بيشرب بيها، مش بتاعت حاجات نسيسري مهمة بعد 3 شهور ولا 6 شهور هيحتاجها، يقوم حاطط فلوسه في الذهب. لا، هو دي فلوس مش محتاجة بيدخرها، زي ما حد بيشتري أصل مثلا عقار أو بيدخرها وهيسيبهم على جنب كده، وما يكونش محتاج يفك الفلوس دي إلا لحاجة مهمة. يعني زي ما بيقولوا الزنقة، يعني الذهب عامة ما بيتفكش إلا لو أنت مزنوق. فهي دي القاعدة العريضة، مش حاجة هتطلع لك دخل كل شهر أو الكلام ده، وتتابع سعره كل 3 شهور وكل 6 شهور. لأن أنا مثلا بيجي لنا ناس تشتري مثلا سي جنيه سبيكة، تلاقي مثلا انها اشتريته برقم، ممكن بعد ساعة او بعد يومين او بعد اسبوع تلاقيه بقى برقم تاني خالص. ناس بتجيلها بانيك وبتتخض. يعني انا رقم 100 جنيه مثلا بعدين فجاه بيبقى ب 30. لا يعني ممكن الناس يعني، وانا ببقى عذره ده لان هو برضو مش فاهم. الناس اللي بتدخر دهب من زمان والكلام ده كله فاهمه الكلام ده، بس احنا بنتكلم على حاجه الناس كلها بتتكلم عليها على الدهب، فمحتاجه تفهم الكلام ده ان هو طب ده انا خسرت فلوسي. لا، انت ما خسرتش حاجه خالص. الدهب لونج تيرم انفستمنت، والمضاربه على الذهب او الكلام ده بيبقى من خلال بورصات، ومحتاجه ناس معينه متخصصه في الكلام ده او حد يقرا عشان يخش القصه دي. الذهب الفيزيكال اللي انت بتشتريه ده مينيمم بنتكلم من سنه ل3 سنين، استثمار على المدى البعيد. المدى البعيد انت بتخزنه. فانت ما حدش الناس فعلا بتبانك، لا ما فيش بانيك ولا اي حاجه. هو الذهب بيوصل عند بوينت معينه بيفضل ينزل وبيطلع عليها اول كل سنه. زي فور اكزامبل الناس كانت اشترت السنه اللي فاتت الذهب عند الجنيه، الذهب عند رقم عالي جدا، ورجع نزل في نص السنه، ورجع طلع تاني، ورجع في اخر السنه عوض باكتر بكتير. فهي الناس بس تبقى عارفه انها ما تبنكش، عادي انه بيطلع وينزل. في اسئله تانية مثلا بتجيلي، هل الجنيه الذهب مثلا سي وصل لحاجه و20,000 جنيه، هل ممكن يرجع بقى زي من 3-4 سنين ل5,000 جنيه تاني؟ لا، ما ينفعش. لان لاسباب كتير قوي، ان الذهب اصل حافظ للقيمه، فهو ما بينفعش يرجع لبوينت قديمه، لازم بيوصل عن بوينت من اول كل سنه لاخرها. بلس بقى في النص بقى ممكن بيحصل مكاسب عشان الأنثى بره، بس ما يرجعش ينزل عن اول السنه اللي فاتت مثلا. لا ما يرجعش. لا، هو بيبدا كل ما يوصل لاول سنه بيبقى كانه بيتعمل عليه خط كده، بالظبط، وبيبتدي يلعب بيطلع وينزل من فوق الخط بالظبط. هو ده. فانت بقى بتشوف بتشتري، ولو انت حابب تتابع كل 3 شهور كل 6 شهور. انتوا عندكم ينفع اتابع من عندكم؟ انتوا عندكم مثلا على الويب سايت في حاجه بتقول مثلا سعر الذهب بقى كام؟ طبعا في الشركات كلها بتنزل اسعار. في اوقات بيبقى في اضطرابات في السعر، فممكن يعني السعر ما يبقاش موجود، بس بيبقى موجود لحظه بلحظه من خلال الفروع. اوكي، كلام جميل. اي حاجه تاني؟ انا كان نفسي النهارده والله اصل انا عندي واحد صاحبي بدون ذكر اسماء عشان هو مش عايزني، بيقعد يقرفني بلغه الصاغه، وطول النهار قاعد عمال يقرب، بس هو بيتكلم بقى لغه الصاغه طول النهار بقى ايه، وينادي العيال في الصبي، يقعد بقى ينادي مش عارف روح اعمل لي مش عارف ايه شخشخين مش عارف ايه. يا ابني اللي انت بتقوله ده ما هي لا، هي خلاص. اصل هي والله عدي الطلعه حاجات كده. والله شخشخين مين؟ والله ده بيشتغل ايه؟ هو يا ابني لغه الصاغه دي يا ابني لغه تانية. لا، شخشخين دي بيبقى والله غالبا بيبقى في حمام في ريستورانت كده، اللي هو روح للميل الشخشخين اي كلام. هي بتبقى لغه هم متعودين عليها، وبيبقى زي كود. فهو يعني وفعلا هي المهنه عشان هي متخصصه جدا، زي ما انا شرحت، في كودز معينه كده انت بتتكلم بيها، يعني في الموازين، هي مهنه متخصصه، فهم بيبقوا فاهمين بعض وبيبقوا متعودين. يعني هو انت بتقول على صاحبك ده هو مش واخد باله، هو متعود ان ده يومه. كنت نفسي اخد لي كلمتين كده واقوم رايح مفاجئ مره واحده. ممكن تقول له بقى لما تقول له على حاجه يافت لما تقول اليوم يافت البيعه دي يافته معاك. لا، هو عيل مش يافت، ايه عكس يافت؟ تصدق يا انت عيل مش يافت. خسرونه بقى. لا دي ما لهاش. لا خليك مش يافت. مش يافت. خليك يافت وقول له ان هو مش يافت. طب معلش عدي بقى ايه سبايكك عشان امان خلاص. لا امان مين بس، احتياطي بس عشان أمان. تبقى ايه قدام الناس اهو الدور امان. عاملين لهم كام دول يا استاذ؟ لا عاملين لهم كتير دول. ده بكام؟ ده لو ده 4 جرام. بسالين انا ما هتعرف من الكارت من ورا
مكتوب أوبا. كل حاجه مكتوبه. ده نص جرام. ده نص جرام دلوقتي يعمل له 2000 وشويه. والله انا بدات كان الكيلو ربع جرام ربع جرام يعمل 1000 وشويه. يعني انا بدات تقريبا 3000. فاكره من سنتين كان الكيلو الذهب ال 24 بيعمل حوالي 1,400,000، دلوقتي بقى 4 مليون وشويه. 8 جرام الجنيه الذهب، الجنيه 8 جرام. الجنيه الذهب بيبقى 8 جرام عيار 21 في مصر. اوكي. ممكن في بلاد تانية تلاقيه عيار 22 مكتوب عليه 21 قيراط اهو. بالظبط. يا جماعه شغل عالي. الجرام بكام؟ الجنيه بكام؟ الجنيه دلوقتي تقريبا اواخر العشرينات، اخر حاجه و20,000. ما انا بقول لك انا كيلو كان بمليون وشويه. دي الاونس دي انترناشونال ويت اللي هو 31.10 31 جرام اللي هي الأنثى. الأنثى اللي هي بتبقى موجودة. أنثى الأسد؟ لا دي أنثى الذهب. أنثى؟ الأنثى بالأنثى بالصاد. الأنثى ترقية أو أصلك طلعت؟ لا مش درجات. بكام بقى الأنثى؟ الأونس دلوقتي يعني 100 وحاجة ألف. طيب بسيطة 9 بتوعك. والكيلو أولموست كده حوالي 36 أونصة. 36 الأونصة دي الوزن ده وزن انترناشونال، يعني في حاجات بتبقى انترناشونال ستاندرد كده. معلومة كده يعني معلش. ميرسي يا فندم، نورتينا. وان شاء الله المره الجايه نشوفك يبقى احنا بقى عندنا كل واحد كام سبيكه كده. نعدي عليكي فين المحل؟ لا احنا عندنا في اماكن كتير يعني. انا اعدي عليكي بقى في اي مكان. تنوروا نشوف ساعتها بقى الدهب وصل لكام. ميرسي، وتحيه كبيره لرنا عاشور طبعا. ودرش مصطفى الجندي. اكبر تحيه والسلام طبعا. ده غير انه غالي طبعا. فدايما بشوف ستات في عالم الفضه وفي عالم النحاس وفي الالماظ، بس مفيش ستات كتير في عالم الذهب. ارخص واحده لان انت بتعملها بلوكس وما بتعرفش ال 24 ما بينفعش تعمل غير بلوكس، لان انت وجود المعادن التانية في الذهب بقدر